أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته. इसकी आवाज खुलवा दो, आवाज बढ़ाओ, चिपक रही है, आवाज चिपक रही है, खुलवा। إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. ما شاء الله ما شاء الله. وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. ألم تر أن الفلك تجري في البحر ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله الحمد لله. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا دعوا الله مخلصين له
بصير وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله. इनको डिले बंद कर दो, शांत रखो, बंद कर दो। اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز تبارك الله. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. إن الله عنده علم الساعة إن الله عنده علم
غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. الله أكبر. الحمد لله. إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا
بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة ما شاء الله. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله